حلمي تحطم واختفى، والعزم في قلبي غفى، والدمع من عيني يسقط مرهفا. أملي تحطم في الصخور، والحزن أضحى بي يدور، واليأس يكتب نفسه بين السطور. الخوف قيد أضلعي، لم يبق لي شخص معي، وشعرت همسا خافتا في مسمعي. همس يقول إلى متى ستظل تغرق في البكاء، قم نحو شمس الصبح لا غيم الشتاء. يأس القلوب نعم يزال، لا يدوم فدا محال، فانظر إلى الدنيا معي هيا تعال. انظر إلى تلك النجوم، مهما تغطيها الغيوم ستظل تلمع حرة حبا تحوم. انظر إلى البدر الجميل بدل البكاء أو العويل، مع نور شمس الصبح في لطف اليمين. فانسى المآسي والهموم، وامسح دموعك والغموم، واعلم بأن الحزن شيء لا يدوم. في قوة قم للطموح، لا تبالي بالجروح، كن مؤمنا أن النجاح على السفوح. سر خلف حلمك قل نعم، وانسى التراجع والألم، وبروعة غني التفاؤل كالنغم. فبدأت أبكي في هشاء، والشمس تشرق بالضياء، ورفعت رأسي عاليا نحو السماء، وصرخت أني أستطيع إكمال حلمي، لن أضيع، سأسير في أمل إلى دربي الوسيع. ودعت يأسي هاهنا، وتركت آلامي أنا، ووقفت في عزم لأمشي للمنى. فتفتحت حولي السرور، وبعد